يا أهلا وسهلا فيكم جميعا متابعيني متابعين إمبرا وقناتي إبداعات فلسطينية. اليوم إن شاء الله رب العالمين رح نعمل معاكم طريقة الجبنة البيضاء، سواء من الحليب البقري كامل الدسم أو من الحليب البودر أو من حليب المؤن. تابعوا معاي، بتمنى إنكم تشيروا هالوصفة لكل أحبابكم، تضغطوا على زر اللايك أسفل الفيديو. أهلا وسهلا فيكم جميعا. أول شي أنا عندي اليوم حأستخدم 3 لتر من الحليب البقري كامل الدسم. بالنسبة للحليب البقري طبعا لأنه جاييني من المزرعة حبيت إني أغليه لمدة 7 إلى 10 دقائق حتى طبعا يصير عندي امبستر. بعد هيك راح أتركه يصير بدرجة حرارة الغرفة أو يدفى حتى أكمل باقي الخطوات. لو عندكم حليب بودرة أو حليب مؤن راح تستخدموا بالنسبة لحليب المؤن باكيت من الحليب المؤن، توضعوا عليه 3 لتر من الماء وفقط انكم تحركوه وتذوبوه على البارد وتوضعوه على الغاز حتى يدفى فقط. وبعد هيك حنكفي نفس الخطوات. بالنسبة لحليب البودرة كل لتر او كل كيلو من الحليب البودرة راح نوضع له 3 لتر برضو من الماء، نتركه يدفى، نذوبه على البارد وبرضو نتركه يدفى. بعد هيك نكفي كل الخطوات، نفس الخطوات حتكون عندي. هان بالنسبة لحليب السائل او الحليب البقري لانه جاييني من المزرعة. لو حتشتروه من السوبر ماركت ما فيش داعي انكم تعملوا هاي الخطوه لانه بكون مبستر وجاهز. طبعا لانه جاييني من مزرعه مثل ما حكيت لكم راح اتركه يغلي 7 ل 10 دقائق. بعد هيك شايفين تركته يبرد او يصير بدرجه حراره الغرفه، شكل لي هالطبقه من القشطه. هذا بدل لي على انه الحليب عندي كامل الدسم وممتاز دسامته. بعد هيك يصير عندي دافي بدرجة حرارة الغرفة، يعني انكم توضعوا اصبعكم فيه لمدة 10 ثواني يتحمل حرارة الحليب. راح انزل عليه الثلاثة لتر، راح انزل عليهم بكوباية من الخل، ما تعادل 250 ملي من الخل، يعني كوباية معيارية. حستمر بالتحريك، حوطي الحرارة على الغاز حتى تكون عندي نار هادية، ما بدي يصير تلزيق في الحليب من اسفل او من قاع الطنجرة. حستمر بالتحريك، حتلاحظوا انه راح يفصل عندي الحليب او القشطة عن المصل. طبعا كل ما فصل اكتر كل ما اعطاني كمية جبنة اكتر، لهيك بحكي لكم دايما اختاروا ويكون يفضل انه الحليب يكون كامل الدسم حتى يعطيكم كمية جبنة تكون افضل. راح اتركه يغلي على نار هادية واستمر بالتحريك اهم اشي حتى يفصل تماما ويصير عندي المية تاعت المصل شبه شفافة. هيك بدل عندي انه صار عندي تكونت كمية قشطة ممتازة اللي بدي اوصل لها. هنا حتركه يغلي شوي، حطفي عليه الغاز، راح اصفيه بالمصفاية. راح اوضع في المصفاية قطعة من القماش. هاي القطعة طبعا انا بستخدمها دايما للبن والاجبان. طبعا سكبت هنا المصل مع القشطة اللي تكونت لي في قطعة القماش. اهم اشي هنا ان نصافي المصل عن القشطة، كل ما صفيناه اكثر اتحصلنا على جبنة تكون معايا قوامها افضل وتكون مضغوطة. هنا طبعا انا مسكت قطعة القماش حتى احاول اصفيها قدر المستطاع قبل ما اوضع عليها التقل. طبعا هنا لما شفتها انها تصافت تقريبا من المصل، وضعت اختياري ملعقة ونص من حبة البركة. حبة البركة طبعا بعد ما غسلتها وهي اختيارية، لو مش حابين ما فيش اي مشكلة، ما في داعي انكم توضعوها. صفيتها. بالنسبة للمصل اللي طلع معايا فيكم انكم تحتفظوا فيه، تعملوا فيه معجنات او تعجنوا فيه العجينة العادية، راح يطلع لكم عجينة قطنية رائعة جدا. لهيك خسارة ما حدا يكبه. وضعوا فيه الثلاجة، فيكم تستخدموه تاني يوم او في نفس اليوم تعملوا منه معجنات او فطاير، بيطلع كتير كتير الفطاير هشة وقطنية. بالنسبة للجبنة بعد ما وضعت لها حبة البركة وضعت عليها تقل لمدة ساعة. كل ما كان التقل وزنه أكتر كل ما سرعتوا الوقت وما أخذت معكم وقت حتى تتصافى وتتحصلوا على جبنة تكون مضغوطة. طبعا بنعرف الجبنة نوعين، الجبنة البيضة مضغوطة وغير مضغوطة. اللي أنا عملتها اليوم هي الجبنة المضغوطة. لو مش حابينها إنها تكون كتير جامدة فيكم إنكم ما توضعوها لمدة ساعة أو ما توضعوا عليها تقل يكون كتير تقيل، بتكون شوية الجبنة معاكم طرية. لكن الجبنة المضغوطة كلنا بنعرف انه بكون طعمها اطيب. هي الجبنة شايفينها كيف طلعت معايا مثل القرص، جربوها بكفي انها شغل بيت، يعني بتكونوا ضامنينها وكل اهل البيت بينبسطوا عليها انك انتي عملتي الجبنة بايدك. طبعا راح اوضعها في وعاء حتى نحفظها. راح اغلي 4 اكواب من المية المعيارية، اوضع عليهم ملعقة من الملح، اتركها بعد ما تغلي تبرد، بعدك انزلها على الجبنة. وضعت شرائح فلفل وهو برضو اختياري، لكن النقطة الهامة اللي بدي ارجع انوه لكم عليها انه المية المغلية
تتركوها تبرد، ما توضعوها على طول على الجبنة. بعد هيك فيكم انكم تحفظوها في وعاء مغلق، حتضلها معاكم فترة أطول لأنها بمحلول ملحي، ما ترفعوا عنها المية. بتمنى انكم تجربوا هاي الوصفة. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس، شاركوها لأحبابكم، اضغطوا على زر اللايك، وأهلا وسهلا فيكم جميعا.